يما عسولة عسولة، أخته بتخفف شعري. تاج؟ ايه. يلا تاج نطلع برا. يلا. يلا أنا يا توتو بدي اروح ازور التيتا، عبال ما اجي بدي اخليك عند امل، شو رايك؟ هاي عسولة، وشو ما بدك اخليها تعمل لك شعرك وتاكلك وتشربك وكل حاجه، ماشي؟ يلا يلا العبي العبي، يلا يلا. يلا يا ماما اروح اوديك على امولي عشان ايش؟ تخليك وتسرحك، واروح ازور تيتا اطمن عليها واجي. يلا اموله اموله اموله. ماما شو؟ بدي اطلب منك طلب صغير، ماشي؟ اليوم عطلة الدنيا الك وبدي اطلب منك طلب صغير، شو رايك تخلي توتو عندك؟ عشان انا بدي اروح ازور التيتا، عشان عاملة عملية تيتا، بدي اروح ازورها بس ساعة واحدة، مش هتقل عليك، تخلي توتو عندك اكليها وتشربيها، بدي الاقي وجهها بتضحك ومنور. ليه ماما ما عطلتي يا ماما؟ كيف بدي اخذ لي عندي؟ اليوم بدي العب مع صحباتي. لا عايزة عليك يعني الحين صاحباتك ولا اختك؟ اختي ماما، بس يا ماما بدي العب يا ماما. طب كل يا ماما ساعة واحدة والعصر اخليكي تلعبي وتضلكي تلعبي، ماشي؟ اختك هاي، اختك تضلها تلعب في هاي، بس انت سرحيها واكليها وايش ما بدها، ماشي؟ حط لك اياها يا ماما. يلا تلعب معها، اصحابك اختك يجي حد يحكي لك هات وتعال وهيك، ما تعطيه اياها ابدا، ماشي؟ ما تفتحي حدا غريب، ماشي يا ماما؟ يلا بديش اطول عليك، على السولات انت اللي كنت. اختي يلا العب معاك. يما يا عسولة عسولة. اختي بدي اجيب المشط اروح عشان اسرح لك شعرك هذا الحلو، ماشي؟ ماشي يلا ضلك كان وعك تتحرك. اختي بتخفف لي شعري، ماما قالت ما تطلعوش من البيت. هاي جبت المشط يا اختي، شوف كيف طلع على حالك. هاي مراية صح؟ يلا تعالي مشط لك. تاج؟ ايه. يلا تاج نطلع برا. يلا بس. اختي ايه محلى المكعبات صح؟ انت ضلك العب في هاد، ماشي؟ يلا انا هاي بدي العب، ياي واحلى. ياي لفت عشان اشتغل. هاي واحدة طايحة مني. هاتي يا تاج. ياي ما أحلى، بدي أبني دار أحسن لي. بدي أحط هاي هيك هيك، بدي أحط هاي على هيك، شوف كيف صارت. وكمان بدي أحط هاي على هاي. بدي أقوم أحسن لي، أنا تعبان. ياي ما أحلاها، بدي آخذ المكعبات وأروح عشان يمكن ماما أجت، عشان ماما تصير تحكي لها طلعتي برا وهيك.